عليك السؤال الآن. محاكمة حسني مبارك ومعاونيه، هناك خطوات متسارعة. مرافعة للنيابة العامة تطالب بالإعدام، الدفاع بالحق المدني يطالبون الآن بالإعدام بحق مبارك ومعاونيه. خطوات سريعة للغاية في هذه المحاكمة بعد حالة من يعني كانت في الوقت السابق لم تكن كبيرة للغاية في هذه الخطوات السريعة. الخطوات السريعة، هل في ظل هذا الأمر وهذه الخطوات السريعة أنت ترى بأنه من الممكن أن يتم الحكم على مبارك قبل الذكرى الأولى لثورة 25 من يناير، أم أن هذا من الصعوبة بمكان على حسب الأبعاد الدولية والاستراتيجية وأيضا على حسب الأبعاد الداخلية في الشأن المصري؟ ماذا ترى سيد شناوي؟ يعني هي مسألة الأبعاد الداخلية يعني تؤشر إلى ضرورة صدور حكم ناجز ضد حسني مبارك وأعوانه ونجليه، ولكن مسألة البعد الدولي بالتأكيد لها رؤية أخرى، لأن هذا الموضوع له أياد كثيرة وارتباطات كثيرة. ولكن أنا في النهاية أقول المسألة بيد القضاء، والقضاء يعني لا أتصور أبدا أن هناك ضغوط على القضاء سوى إكمال المداولات وإكمال المرافعات. وأن كنت أرى أن منصة القضاء تستعجل حتى الدفاع في مسألة المرافعات حتى تنجز ما هو مطلوب منها وإصدار حكم يكون تاريخيا ضد مبارك وأعوانه. تمام، يعني في البعد الداخلي سيكون هناك ضرورة صدور هذا الحكم. الشرع يطالب بالحكم اليوم قبل غدا طبعا. جميل. البعد الدولي هناك صعوبة بمكان. ماذا ترى السيد عزباوي في هذه النقطة التي طرحتها على الأستاذ